اي صح، هي تدهور بين يوم يوم، ليكونوا كل عارفين، إذا أطباء إذا ناس، لأنه المرض السكر مرض خبيث مؤثر على جسم الشخص. أنا داعاني صار لي سنين من هذا المرض. كان بودي مرة واحدة أن أطلع إلى خارج، أن أكمل علاجي بشكل مطلوب، يعني ما كان يكون يتعرض وضعي أو أرجلي أقدامي إلى بتر. رجل قدم كل هذه الخدمات إلى بلده، وبالتالي يبخل عليه بالعلاج في أحد المستشفيات الجيدة أو بإرساله إلى خارج العراق لتلقي العلاج. هذا أشوفه غبن بحق الرجل، لأنه الرجل أعطى كل حياته لبلده ولكرة القدم.